إذا عم تحضر هيدا الفيديو يعني يمكن أنت مهتم بالجلسة التقييمية، وبحس أكيد أنت شاطر كتير بشغلك، مبدع، عندك خبرة كبيرة، شاغل مع أسماء مهمة وحتى عامل بروجيات ضخمة، ولكن بعده لهلا دخلك منه ثابت. حتى في كتير clients بيختفوا من بعد ما تبعت لهم السعر، ويمكن دايما بتسمع انه اسعارك غالية. والأصعب من هيدا كله منك متأكد وين المشكلة بالضبط. هل هي من ال offer، من ال positioning او التموضع تاعولك، من آلية البيع، من طريقة التسويق؟ هيدا الضياع هو عن جد المشكلة الحقيقية. واغلب ال creatives ما بيفشلوا لانه مش شاطرين، بيفشلوا لانه بيضيعوا وقت وفلوس على خطوات عشوائية. بغيروا شوية content من هون، بينزلوا اسعارهم من هون، بيزيدوا كمان شوية services لحتى ينطروا client معين يجي ينقذ لهم حياتهم ويشتري منهم شيء. بس الصراحة الأمل والحظ ما بحياته بنى business، وابدا منه خطه مستدامه. لهيك اي حدا بيجي لعندي بده coaching او تدريب خاص او برنامج استشاري، ما بقبل ابدا امشي معه قبل ما نعمل هيدي الجلسه التقييميه. هي منا مكالمه بيع ولا انه دردشه تعارف، لا، هي جلسه تشخيص حقيقي نفهم فيها وضعك المالي الحالي مثل ما هو، نحدد ليش ال deals اليوم عم توقف او عم تموت او عم تختفي، ونعرف بالضبط وين المشكلة أو وين التهريب اللي عم بيصير بال business تاعولك. هل هو بطريقة البيع، بالتسعير، بالتسويق؟ وسوا منقرر شو لازم توقف تعمله فورا، شو الشيء الطارئ اللي لازم تشتغل عليه حاليا، وبنطلع بخطوة وحدة واضحة لازم تركز عليها بال 30 يوم الجايين. فبتطلع من المكالمة وانت عارف وين العطل، ليش موجود، وشو الحل الواقعي اللي لازم تركز عليه بأقرب وقت. وما في داعي نشتغل مع بعض أبدا إذا أنت قادر تطبق هذا الحل لحالك أو عندك الخبرة والوقت الكافي لتعمل هالشي. هيدي ال assessment مش للجميع، منا مجانية ومنا للمبتدئين، مش للأشخاص اللي بدهم نصايح ببلاش أو للي عم بدوروا على طريق مختصر يوصلوا دغري للثراء الفاحش مثل ما بيقولوا. هيدي للمصورين أو ال graphic designers أو أصحاب الشركات اللي already عندهم خبرة منيحة باختصاصهم وعم يعملوا منها مصاري، بس حاسين حالهم انه واقفين محلهم وقادرين يعملوا اكثر وقادرين يوصلوا لنتائج احسن، وبدهم وضوح قبل ما يحطوا وقت ومصاري زياده على حلول عشوائيه ما عم توصلهم للنتيجه. اذا عم تفتش على حدا يقول لك انه لازم تعمل reels اكثر او انه لازم تعمل اعلانات مدفوعه، هيدا مش انا. بس اذا بدك تشوف عن جد وضعك بوضوح، تاخذ قرارات ذكيه وتوقف تضيع اشهر بالتجربه الخطا، هيدي الجلسه التقييميه معموله لإلك. واكبس بشي محل تحت الفيديو لتحجز محلك.